السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الخطوط الجوية الجزائرية. إليكم شروط الدخول الجديدة إلى الجزائر. شروط دخول الجزائر تتغير. أعلنت شركة الخطوط الجوية الجزائرية التي تدير رحلات دولية إلى عدة وجهات حول العالم عن الإجراءات الجديدة التي ستدخل حيز التنفيذ اعتبارا من يوم الثلاثاء 21 سبتمبر. تنطبق الإجراءات الصحية على جميع المسافرين القادمين إلى الجزائر بغض النظر عن جنسيتهم وشركة الطيران التي يسافرون على متنها. اعتبارا من يوم الثلاثاء يجب على كل مسافر إلى الجزائر تقديم اختبار سلبي مع رمز أقل من 72 ساعة عند الصعود إلى الطائرة. بدون هذه الوثيقة لن يتمكن راكب من الصعود. تذكر شركة الخطوط الجوية الجزائرية التي تحدد أن هذا الشرط لا ينطبق على الأطفال دون سن 12 عاما. عند الوصول إلى الجزائر يمكن لراكب الخضوع لاختبار مستضد يتم إجراؤه بشكل عشوائي على عينة من المسافرين. بعد ذلك سيخضع ركاب الذين لم يتم تطعيمهم بالكامل للحجز الإلزامي لمدة 10 أيام على نفقتهم في مراكز مخصصة. عند تسجيل الوصول يجب على ركاب غير المطعمين تقديم مستندات حجز تثبت دفع رسوم النقل والإقامة واختبار تفاعل البوليميراز المتسلسل الذي سيتم إجراؤه في نهاية الاحتواء. بدون هذه الوثيقة لن يسمح للراكب بالصعود على متن الطائرة. ركاب الملقحين والقصر غير المصحوبين الذين تقل أعمارهم عن 18 عاما أو الأشخاص الذين تم تطعيمهم لا يخضعون للحجز الإجباري. لا تنطبق هذه الإجراءات أيضا على السياح الأجانب الذين يصلون في رحلات منظمة مع وكالات. بالنسبة للأخير فإن الأحكام المطبقة بالفعل منذ 24 أبريل 2021 تظل سارية حسب شركة طيران الجزائر. استئناف الرحلات الخطوط الجوية الجزائريات وفتح كامل للحدود. بركاني يتحدث: يتم نطق بكت بركاني. منذ عدة أيام سجلت التقارير اليوميات الصادرة عن وزير الصحة بشأن حالات الإصابة بفيروس كورونا انخفاضا ملحوظا، وسجلت الجزائر 201 حالة إصابة جديدة السبت، وتستمر الأرقام في الانخفاض. على وجه الخصوص الحالات التي أدخلت إلى المستشفيات وفقا للمتخصصين يستمر تداول نسخة دلتا من كوفيد 19 فقط، والتطعيم الكامل فقط هو الذي سيجعل من الممكن العودة إلى الحياة طبيعية. تلقت الجزائر عدة جرعات من لقاح سينوفاك الصيني، وتخطط الدولة لتحصين أكثر من 70% من السكان مثل هذا الشيء بنهاية العام، لأنه وفقا للمتخصصين سيدمن الحصانة الجماعية، كما أنه سيساعد على العودة التدريجية إلى وضع مألوف أكثر. وفي حديث له عبر الدكتور محمد بركاني عن رأيه، وطالب الحكومة الجزائرية بإعادة النظر في قرارها أن إبقاء الحدود مغلقة، وأشار إلى استمرار الإغلاق على الرغم من التقدم الملحوظ الذي تم تسجيله في الأيام الأخيرة. رئيس نقابة الأطباء الوطنيات لصالح الاستئناف الكامل لرحلات الخطوط الجوية الجزائريات بعد 14 شهرا من الإغلاق، تم السماح للخطوط الجوية الجزائريات منذ الأول من يونيو بإجراء 34 رحلة دولية أسبوعيا مع 7 دول مختلفة. بهذه الأرقام لم تصل الخطوط الجوية الجزائريات بعد إلى 50% من وجهاتها المعتادة. ودعا الدكتور بركاني في مقابلته الدولة إلى السماح بعودة جميع الرحلات الدولية وكذلك الخدمات البحرية مع تطبيق بروتوكول صحي يسمح للمحصنين بالسفر بحرية. وبحسب الخبير فإن الوضع الوبائي في أوروبا تحت السيطرة الكاملة. خطر حدوث موجة جديدة من التلوث من الخارج منخفض للغاية مقارنة بموجة العدوى من الداخل. بعد عام ونصف من التوقف
لم يتردد الدكتور بركاني في تذكر التحديات الاقتصادية التي تواجه شركة الطيران الجزائرية، ويقول إن استئناف جميع الرحلات الدولية سيسمح لشركة الخطوط الجوية الجزائرية بأخذ نفس جديد. الرحلات في أكتوبر. هنا البرنامج الكامل للخطوط الجوية الجزائرية. تنوي الخطوط الجوية الجزائرية مواصلة برنامج رحلتها خلال شهري نوفمبر وديسمبر من مصادر داخلية داخل شركة الطيران الوطنية. وبحسب المصادر المذكورة، فإن الخطوط الجوية الجزائرية ستواصل خدمة مطارات الجزائر ووهران وقسنطين بشكل يومي. بالتفصيل، ستقوم الشركة الوطنية بخدمة مطار الجزائر من باريس أورالي وباريس شارل دوغول بشكل يومي طوال شهري نوفمبر وديسمبر. ستنطلق الرحلة من باريس شارل دوغول كل ثلاثاء وخميس، بينما ستنطلق الرحلة من باريس أورالي خلال الأيام الأخرى من الأسبوع. فيما يتعلق برحلات إلى قسنطين، فإنها ستنطلق أيضا على أساس يومي برحلة واحدة من باريس أورالي كل جمعة وسبت وأحد، بالإضافة إلى رحلة واحدة من باريس للأيام الأخرى من الأسبوع. ستكون هناك أيضا رحلات في اتجاه أورالي وهران كل يوم من أيام الأسبوع، بالإضافة إلى رحلة واحدة بين مرسيليا والجزائر كل يوم سبت. أما الرحلة المغادرة من الدول المتأثرة بإعادة فتح الحدود الجزائريات فتتم على النحو التالي: تونس الجزائر كل يوم جمعة، اسطنبول الجزائر العاصمة كل خميس وكل يوم أحد، روما الجزائر كل سبت، فرانكفورت الجزائر كل أربعاء، موسكو الجزائر رحلة أسبوعية كل يوم جمعة، برشلونة الجزائر كل أربعاء وكل جمعة. لاحظ أن رحلات الخطوط الجوية الجزائريات المغادرة من مطار رويس شارل دوغول هي الرحلات تم نقلها من مطار باريس أورالي، وبالتالي فهذه ليست رحلات جديدة تمت إضافتها، بحسب ما قاله أمين الأندلس المتحدث باسم الشركة الوطنيات قبل أيام خلال جلسة عقدها المجلس الوطني لنواب الشعب. تحدث رئيس الوزراء الذي يشغل أيضا منصب وزير المالية أمين بن عبد الرحمن عن الفتح الكامل للحدود الجوية والبحرية. ها هي كلمته: وبالفعل قدم رئيس الوزراء أمين بن عبد الرحمن خطة عمل الحكومة لأعضاء جبهة التحرير الوطني. جاء ذلك خلال جلسة عامة برئاسة إبراهيم بوغلالي رئيس الجمعية.